بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله في الفيديو ده هبتدي أعمل انستول جي تي، وهنبتدي نشغل النت بي اللي هو الاي دي اي الخاص بالكورس اللي احنا هنشتغل فيه إن شاء الله. هبدأ في البداية بانستول جي تي. الانستيشن بتاعه سهل جدا، مفيش فيه أي مشاكل من أي نوع. جاست دبل كليك وهمشي نيكست نيكست مع الويزر اللي هتظهر قدامي دلوقتي. هوقف الفيديو طبعا لحد ما البروجرس بالكامل يكمل. تمام، بياخد وقت بسيط طبعا حسب ما حالة الويندوز بتاعنا لحد ما البروجرس ده بيكمل بالكامل، وبعد كده همشي الخطوة التانية برضه في ستيب 2 نيكست. ده المكان اللي هيحصل فيه عملية انستليشن للجي دي كي، هقول له تمام نيكست. برضك هيكمل البروجرس بار ده اللي موجود قدامي. طيب بالنسبة للنت بين ده اوريدي الفايل المربوط اللي هيكون موجود مع فايلات الكورس نفسه، بلس ان انا خلاص اوريدي عملت اكستراكت، لازم بعمل اكستراكت ليه. ده الفايل، بدخل على حاجة اسمها البن، وهاخد شورت كات من الفايل ده عندي على الديسكتوب عشان أقدر أفتحه بعد كده من على الديسكتوب بسهولة. النيت بين الفيرجن اللي أنا منزله هو أوريدي مش حاجة هتحتاج تعمل لها انستول. في طبعا أكتر من فيرجن موجود للنيت بين. أنا اخترت إن أنا مش هعمل له انستول، لا ده فيرجن أوريدي مجرد دبل كليك بيبتدي يتفتح لوحده بشكل أوتوماتيك، متحتاجش تعمل انستليشن. هنكمل نشوف الستاتس بتاعت الجي تي كي. بالكامل كده خلاص الجافا نزلت عندي على الجهاز. هعمل كلوز وهرجع مرة تانية للفايل اللي أنا أوريدي كنت عملت له uncompressed، الفايل اللي هو موجود فيه النت بين. اوريدي الملف أهو زي ما احنا شايفين، ده الفايل الأساسي اللي هو الدوت زip فايل. وده لما فكيت الضغط بتاعه هدخل على حاجة اسمها البن ورن النسخة ال 64 بين 64. ده الليتست فيرجن عامة، أو الليتست سبورت فيرجن اللي هو 12.0. أي فيرجن من نيت بين عامة اي دي اي يعني هيكمل معانا الدور المعروف بيه، يعني اللي هو اوريدي دور النيت بين سبيد ووركينج اب أو تسريع عملية كتابة الكود. ده كده النيت بين بشكل بسيط. طبعا أنا عشان كنت عامل اوريدي بروجكت قبل كده فظهر قدامي كودينج موجود أو كلاسات موجودة. طبعا كل الكلام ده هنتعرف عليه باستفاضة، وهوريكم الستيتس ازاي بتاعة النت بين في حالة عدم إن أنت اوريدي ما عملتش أي حاجة عليه. طيب. علشان الشغل بتاعي يكمل وملاقيش أي مشاكل بتأكد من بعض الخطوات. أولا أنا عايز أعرف الجافا فيرجن اللي أنا شغال عليها والجافا كومبايلر هل هم اوريدي موجودين ولا لأ، عشان أوريكم فايدة بس الخطوة اللي إحنا هنشتغل عليها دلوقتي اللي هي سيستم انفايرمنت. لو جيت هنا CMD وكتبت أمر بسيط جافا سي ودوست انتر، زي ما احنا شايفين مفيش أي جافا سي موجودة، جافا كومبايلر. ولو جيت هنا قلت له جافا
dash version. الفيرجن موجود بتاع الجافا، بس الجافا سي اوريدي مش متشاف. طب الفيرجن اللي انت شغال عليه اللي هو ايه؟ اللي هو جي دي كي 8. طب علشان اوريدي الجافا سي دي تكون موجودة المعلومات بتاعتها، ولما اجي اعمل كومبايل ما يحصلش معايا اي مشاكل بعد كده للكود اللي انا شغال عليه، بعمل خطوة بسيطة جدا اسمها system variable. طب السيستم variable دي هجيبها منين؟ هدخل هنا بمنتهى السهولة على حاجة اسمها system advanced setting، منها حاجة اسمها environment variable. من environment variable أنا عندي 2 environment variable. عندي environment variable خاصة باليوزر، بالcurrent user اللي أنا داخل بيه، وسيستم variable اللي هي خاصة بكل اليوزر الموجودين عندي على الويندوز. طب أنا هشتغل على إيه؟ هشتغل على كل اليوزر اللي هي system variable. هاجي بس هعمل خطوة بسيطة جدا، أروح للباص اللي متسطب فيه already الجي دي كي بتاعي، موجود في بروجرام فايل داخل الجافا. عندي الجي دي كي أهو، وده حاجة اسمها جي ار اي، وطبعا هنفهم كل الفروق اللي ما بين الجي دي كي والجي ار اي. أنا هشتغل الأول على الجافا بتاع الجي دي كي اللي هو جافا ديفلوبمنت كيت، وأوصل لحد البيلد، آخد الكلام ده كده كله كوبي، وأجي هنا على السيستم فاريبل، حاجة اسمها الباص، وأقول له edit، وأجي هنا بمنتهى السهولة أعمل نيو باص جديد، وأحط الباص اللي أنا خدته بره اللي هو لحد البيلد. كده أنا ظبطت الباص بتاع الجافا، وأقول له أوكي. أوكي، آخر حاجة هعملها هاخد الباص بتاع الجافا هوم نفسه اللي هو بيبقى موجود فين، بوصل لحد هنا بس، يعني بوصل مجرد للجي دي كي. من الجافا أفتح الجي دي كي وآخد كوبي للباص ده، وهعمل نفس الخطوة، بس المرة دي أنا اللي بكريت السيستم فاريبل الجديد. باجي هنا بقول له جافا أندرسكور هوم. دول 2 سيستم فاريبل مهمين جدا، علشان بعد كده لما أجي أشتغل من غير أي مشاكل. بقول له أوكي أوكي وأوكي تاني. المرة دي لو فتحت الكوماند برومبت سي دي وقلت له جافا سي، هتلاحظوا النتيجة مختلفة. يعني اوريدي دلوقتي هو شايف الكومبايلر، فزي ما احنا شايفين كده النتيجة مختلفة. المرة اللي فاتت كان بالنسبة له unknown command، لكن المرة دي لما قلت له جافا سي طلع لي التفاصيل اللي موجودة دي بالكامل. كده أنا خلاص اوريدي ظبطت الانفايرمنت بتاعتي، ودايما باخد مثلا شورت كات من الجي دي كي سوري من الاي دي اي بتاعي على الديسكتوب عندي، بينز اهو شورت كات. الديفولت عندي اللي أنا بلاقي مفيش أي مشروع موجود، يعني كل الكلام اللي موجود هنا ده ما بيكونش ليه أي وجود.
أو هعمل حتى delete. also delete source يعني already كمان مش بديليته بس من البروجكت وكده، ده أنا بديليته من على الهارد ديسك بالكامل. أنا أول مرة بفتح فيها الليد بين بتاعي بلاقي الشكل اللي موجود قدامنا ده، الويندو بالطريقة دي، مفيش أي بروجكت موجودة، مفيش أي حاجة موجودة خالص. فببتدي أنا كريت الحاجة اللي أنا عايزها من أول وجديد، يعني بلاقي الشكل اللي موجود قدامنا ده. طيب ده إن شاء الله بإذن الله من الفيديو الجاي نبتدي نتكلم بقى بالتفصيل المهم إزاي هبتدي أستخدم ال IDE بتاعي، وإزاي نبتدي نشوف الماتيريال بتاعتنا خطوة بخطوة. بكده الفيديو ده انتهى. السلام عليكم.